السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي بصحة جيدة ان شاء الله. جيتكم بواحد الدرس ديال جوج. درت لكم الدرس ديال واحد السنينات، دابا ندير لكم الدرس ديال جوج ان شاء الله. الدرس هو هذا، كيكون في الجلابه ولا قفطان ولا القميص. كديروا الغرزه وحده في الثوب وكديروا غرزه ثانية وكتجيو هنا كدوروا الخيط على الابره ثلاثة د المرات. كتزيروا مزيان، نتمنى يبان لكم. وكتجيو هنا الوسط كتدوروا الخيط، كتحاولوا تزيروا شوية باش تجيكم الرنده نقية وزوينه وواقفه. تجيو عاوتاني هنا ديروا غرزه واحدة اخرى، ها هي. هنا واحدة، جوج، ثلاثة. وتجيو لهاد السنينه اللي درنا في الاول، ها هي واحد العين هنا اللي كتبان لكم. تجيو هنا دخلوا الابره، واحدة، جوج، ثلاثة. ها هي عندنا واحدة، جوج، ثلاثة السنينات. كنجيو هنا كندخلو الابره ونجيو هنا نشدو ونزيرو مزيان، ونعاود نهبطو لهادي، ها هي. ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة. نعاود معكم واحدة اخرى، ضربوا في الثوب وتجيو عاوتاني ديروا غرزه واحدة اخرى في الثوب، وتجيو الوسط ديال الغرزه اللي درنا، ندير وحده، جوج، ثلاثة الدورات على الابره، نطلعوا الفوق نشدوها نزيروا عليها، نجيو لتحت ونجيو هنا نشدوها، ها هي، باش تكون لينا سنينه، تكون لينا واحد السنينه. ها هي. نديرو تاني واحدة اخرى حداها، نجيو عاوتاني الوسط هادي، غادي ندير تاني وحده، جوج، ثلاثة. وغادي نجيو هنا السنينه الاولى اللي درنا، غنجيو ندورو الخيط على الابره ثلاثة د المرات، وحده، جوج، ثلاثة. نتمنى يكون الفيديو واضح بالنسبة للمبتدئات اللي باغيين يتعلموا الرنده، راه سهلة. ها هي. نعاودو نهبطو ديك السنينه اللي درنا الاولى، نجيو هنا نشدوها، ها هي. وتقدروا ديروا هنا الابره، ها هي، ها هي. نجيو هنا ها هي. شفتوا البنات؟ نتمنى تبان لكم مزيان. هادي ها هي.